السلام عليكم ورحمة الله. واش راكم خياتي بناتي؟ ان شاء الله تكون بألف خير وعافية. رانا نحضروا لشهر رمضان، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. بديت لكم بمغط التنظيف اللي جبتوش كان خاصني، جبت هذاك الصابون تاع الحوايج، وجبت هذا ازيس كبير حجم كبير كان promotion تاني جبتو. جبت صانيبون كان خلاص لي كامل، على بها جبت وحده تاع 5 هكا زيد تشد لي واحد الشهرين باذن الله. وجبت جافيل وعندي شوية، زدت عندي واحد 2 لتر وزدت 2 لتر، وصابون تاع اليدين طبعا، وإيزيس تاع البودر، و les lavettes. وكنت شريت اكياس تجميد دايما نحتاجوهم طبعا. وشريت les gants هذوما bien عمليين، surtout كي نمس جافيل، انا عندي يديا شوية sensibles، نلبس هاد les gants ولا كي تكوني تنقي في الدجاج ولا تسحقيه. ونجوزو للمواد الغذائية. طبعا شريت هاد الفرينة اللي ما تخطينيش كامل في شهر رمضان، الفرينة الكاملة تاع عمور، نشري هكذا 5 تكفيني طيلة الشهر ان شاء الله. وشريت خميصة طبعا، خميصة كيلو، عندي شوية في المجمد مشمخة يكفي. شريت عدس الأحمر اللي سوق طبعا والحريرة. شريت هذا السميد تاع مولا تاع 2 كيلو يكفيني، الا ما كفانيش نزيد نشري طبعا. نسيي وشريت نجوز فيهم هذا الشهر ان شاء الله. هذيك 5 كيلو تاع الفرينة الكاملة دارت 32,000، وطبعا هذا السميد دار 19,000. شريت وحده هريسه ووحده تاع الموتى، هادو ان شاء الله راح يكفوني شهر رمضان، ما ناكلوش بزاف الحر غير ساعة على ساعة. وشريت 2 علب تاع maïs، هادو تاني للشهر كامل تاع رمضان ان شاء الله، نصومو بخير وعلى خير. هذا ما كان لا غسمتهم راني نسيتها. المهم هذاك ستار هذا الفوقاني كان اقل في السومه من هذاك برانس. شريت البرغول كما كنتو تشوفون، نشري هذه باش نديرها للسلطات نعاون به، لان البرغول تعرفوه باللي يعني كاع نعرفوه باللي هو ماشي مجرد عجائن، هو فيه بروتين ومليح للصحة. les papiers كيما شفتوا، هامك حتى شريت papier تاع les sanitaires عزكم الله، و papier سويتو هكا نخدمو بهم بعقلانيه. هاي الحالة غالية، بما اننا حنايا الطعام للسحور c'est كل يوم. انا شريت 3 تاع افروديت، هذا جربته ولا غير هايل هايل هذا الطعام، vraiment طعام bien هذا افروديت وماشي غالي. وجبت هذا الطعام تاع الحموم، طعام الحموم غني عن التعريف، هايل صح غالي شوية بصح صحي، ساعة على ساعة وندخل هذاك الطعام. وعندي واحد اخرى في بيت الخزين تاع الحموم. شريت السميد الخشين كيلو برك، و la farine جبت غير 2 كيلو، 2 باكيات، parce que مازالت لي نص شكاره تاع 5، ما نستهلكهاش بزاف، غير كاش حلويات ولا بيتزا. البسماتي هذا تاع لابيل هايل تاني، شريت بسماتي. وشريت الرز المفور تاع لابيل. الله يبارك، يعني كي يجي في ال plat يجي هايل على حبه. شريت الحليب هذا تاع 500 غرام، هذا دار 41. يعني كي نشفى على السومه راني نقولها. الخميره طبعا. شريت الزبيب الاسود قيس 50,000. والبرقوقه طبعا هايلة هايلة، هذه local تاع الجزائر، هاد قيس 50,000 تاني. عندي شوية مشمش في الدار، يعني في ال congélateur، ونجوز بيهم ان شاء الله. عسيلة طبعا. شريت اللوبيا هذه crémée كاش ندير كاش plat كاش قطعه، بصل وطماطيش باللحم، تعجبني تجي هايلة. والكاوكاو كيلو، يعني هذا لرمضان ماشي للعيد، هذا برك باش ما تحطيت في رمضان ان شاء الله للتحليات. شريت طوماطيش مصبره، هذه تاع الاشراش نسييها، سمعت بلي مليحة. وشريت les sauces تاع كاب، كاين صوص تاع الحبق ووحده تاع الثوم، نجربهم هاد les sauces غير en cas، يعني نحتاج، انني دايرة la sauce في ال congélateur. وشريت طماطيش تاع ازدهار طبعا، عندي لي التحليات تاع المحلبي، شريت 3 محلبي وشريت وحده flan، ال flan وعندي 3 واحد اخرين في الدار. مارغرين طبعا، هذا كاع لشهر رمضان ماشي للعيد. هذا المصروف يقدر يكون تاع كل يوم، ولكن فيه بعض الكماليات اللي ما نشروهمش في الفطار. هذا ما كان كيما les champignons، كيما ال maïs et tout، ماشي كل وقت نشروهم في الدار. شريت فوماج هذا Mont d'Or كيلو 700، هذا روعة روعة، à 3 fromages. هذا مازال ان شاء الله نشري شوية شيدر، ما صبتش في هاد ال supérette، يعني كان cheddar le vrai خلاص لهم. شريت ال thon كيما كنتو تشوفوا، هادو ستو promotion 50,000 في الباطا، جبت زوج. وهادو هما مشترياتي مواد غذائية لشهر رمضان اللي جاوني 1,400,000. سلام.